بالنسبة لوضع الغسيل عم بيطلع وسخ، او الغسيل عم بيطلع مبوح، او نزلت انا هلا من شوي مقطع فيه نوعين مواد تنظيف للغسالة هدول. بنفضي منهم شوي، نص هون، هون وهون، ونص التاني بنفضيه هون. اذا البودرة والمي السائلة، هدول بس فضيناهم جوا، وبنحاول نفضيهم على دفعتين. هلا الغسالة في لها غسلتين. الغسلة الأولى هي التنظيف، الغسلة الثانية التسبير مثل ما احنا بنسميها. فنحن بنحاول ننتبه عليها الغسالة وهي عم تشتغل، بحيث انه بس اجت الحطة الثانية تبعيتها نفضي الجزء الثاني. بنفضيه عاد كله هون عاد، يعني ما بعود بفتح الباب. بفضيهم هون، بصير الغسيل ما بعود ببوح، بصير الغسيل بنضف اكتر.